شوبير، ياسر ابراهيم، امام عاشور. انتوا فين في حكايه التجديد بتاعتكم؟ انتوا عاملين فيها اساطير، انتوا اشباه لاعبين مع احترامي ليكم. شوبير عايز يجدد مع الاهلي سنتين ويحط شرط جزائي، الاهلي رفض. قال له احنا هنحط شروط جزائيه، واحنا قلنا لك ان عندنا 25 مليون في الموسم زائد 10 مليون امتيازات. وامام عاشور احنا عارفين قصته. ياسر ابراهيم عايز يعمل مستند السعوديه فبيجادل مع الاهلي. انتوا عملتوا ايه؟ شوبير انت عشان كام ماتش في كاس العالم عملت كويس؟ مع محمد الشناوي في 2018 عمل كام ماتش كويس؟ ركز على الصوره دي. 2009 ابو تريكه كان جاي له عرض من اهل دبي وابو تريكه رفض. ابو تريكه كان 31 سنه، كان ممكن يروح قبل المستقبل، ولكن الاهلي جدد له وعوضه. هتقعد تقول لي الاهلي ممكن يعوض زي اهل دبي، يقول لي ماشي، بس عوضه. ده مين؟ ده ابو تريكه، مش امام عاشور ولا شوبير ولا ياسر ابراهيم. فرجاء من اداره الاهلي ومن جمهور الاهلي، بالله عليكم، لو الاهلي اتمسك بوضعه او اتمسك مثلا ب 25 مثلا مليون لشوبير وهو رفض، وبعد كده شوبير مشي وراح في اي حته ثانيه، ما يجيش جمهور يعني يقول لك اداره الاهلي هي السبب، كانت جددت له كذا، ده عمل بكذا. الاهلي خلاص حط دلوقتي سقف للتعاقدات، سقف للرواتب. ما تجيش بعد كده الاهلي لو رماه لاي لعيب من دولت، ما يجيش بعد كده نلوم الاداره. لا يا جماعه، احنا عايزين نمشي على رولز معينه. الله يرضى عليكم جمهور الاهلي الفاهم الواعي. دولت مع احترامي ليهم يعني اشباه لاعبين عملوا ايه للاهلي؟ لسه ما عملوش حاجه للاهلي. لسه ما عملوش حاجه للاهلي. ممكن اكترهم شويه اللي عمل بطولات الاهلي ياسر ابراهيم. خلاص ياسر ابراهيم، انت ما بتعرفش تلعب الكوره من تحت. ياسر ابراهيم مع احترامي ليك، انت بتلعب برجوله وكل حاجه، انت ما بتعرفش تلعب الكوره من تحت. خلينا نتكلم بصراحه، بتلعب برجول وبتفرق مع بتاع الاهلي، ما ننكرش، وراجل 100%، لكن في الاخر ما بتعرفش تلعب الكوره من تحت. فانت معلش عايز تروح حساب السعوديه، حساب مش تيجي زي ابو تريكه. ما تقرفناش بقى يا جماعه بقى.